بنات، كي دايرين؟ صباحكم مبروك، حيت انا تنسجل في الصباح. بغيت نقول لكم انني عندي لكم واحد جوج ديال الاخبار، واحد زويون وواحد زويون غير شي شويه. البنات، راه la chaîne ديالي غنقدر نغلقها. علاش؟ لان عندي المشكل ديال l'AdSense، ما تعطل عليا. والخبر الثاني انني غادي نحل واحد la chaîne باش نرجع لكم بواحد الطاقة ايجابيه، واحد الطاقة زويونه، حيت هاد الغبر اللي غبرت عليكم كان عندي واحد المشكل. نتمنى من الله دوز الامور بخير. كنت هكايا عندي واحد المشكل، حيدته، دازت الامور الحمد لله بخير وعلى خير، ونتمنى الشفاء للجميع ان شاء الله. وقررت ان ما حد غادي ندير chaîne اخرى، حيت la chaîne الاولى ما بقاش عندي المشكل ديال l'AdSense، تعطل عليا بزاف. و la chaîne الثانية اللي بغيت ان شاء الله غادي نحلها في la chaîne ديال اليوتيوب هي chaîne غادي تجي في هذه الحالة اللي فيها انا، وباش نعاون الناس اللي تاهما بغاو ينقصوا الوزن. هذا هو المحتوى اللي غندير جديد، الناس اللي بغاو ينقصوا الوزن على حساب التجربة ديالي انا اللي عشت هاد المدة كامل اللي مبقيتش لحت فيها حتى الفيديوهات، وكان عندي بزاف ديال الحويجات، والمشكل ديال l'AdSense هو كان تا هو من بين العوامل اللي خلاتني غبرت عليكم. المهم، la chaîne جديدة البنات غتكون زويونه زويونه بزاف، وندخلوا لها بواحد الطاقة ايجابية كاملين، لا البنات ولا العيالات ولا حتى الرجال تا هما، كلشي اللي تيعاني من مشكل زيادة الوزن. انا في الحقيقة كان عندي هذا المشكل، كان محني بزاف بزاف بزاف، ولكن دابا الحمد لله كانت واحد التجربة دازت الحمد لله. دابا رجعنا كما قلت لكم طاقة ايجابيه، نتقاسموا التجربة في la chaîne الثانيه، هي الاسم ديالها chaîne ديال ليلى ديليس. نتمنى انكم تدخلوا ان شاء الله la chaîne وتابوناو وتلقاو كل شيء. اي حاجة مهمة غادي تنديرها انا في حياتي ديال الريجيم وكل ما يخص الريجيم، ثم الريجيم ثم الريجيم، نركزوا عليه بزاف. طبيعة الحال غيكون وصفات ديال الشعر ومنتوجات ولا اي حاجة خديتها ولا هذا، ولكن الاغلبية كتركز ليا على المشكل ديال الحمية او لا المشكل اللي عندنا ديال الريجيم.